السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه تاعي عالم البساطه مع ناديه. اليوم غادي نقول لكم غيرت اسم القناه. اللي بغى يدخل القناه عندي هو عالم البساطه مع ناديه. قلت نغيروا لان وصفات من مطبخي بزاف الناس دايرينها. المهم قلت ربما كون ان شاء الله فيها خير. كنتمنى يعني تكون حتى بسيطه وسهله عليكم. المهم لا فيديو ديال اليوم ما شاء الله كما شفتوا كما وعدتكم في الفيديو اللي فات. قلت لكم غادي نصور لكم الشكل النهائي ديال المطبخ. شنو زعما بشحال تقام عليا، شنو درت فيه، شنو التغييرات اللي درت. المهم كما شفتوا هذيك هي الدخله اللي كنت دخلت. هنايا البوطاجي كان عندي غير حد البلاكارات، هنا زدت غير الخامه لانني ما بدلتش البوطاجي، بدلت غير الخامه فقط. البلاصه اللي حيدت ديك البلاصه اللي هي فين حاطه دابا العجانه. هذيك البلاصه اللي كانت عندي طالعه تما فين كنت دايره تما البوطه تما، هذيك البلاصه هي اللي حيدتها. المهم صافي هنايا حطيت الفران ديال الضو. المهم ولا عندي اتساع البلاكار كان عندي عالي حتى هو هبطته. داك الزليج انا هذاك راه ماشي البابي، هذاك راه زليج زدته لان الزليج اللي عندي كان طالع غير النص. وانا كملت بهذاك يعني غير زدت عليه ما بدلش الزليج. البلاصه اللي غادي نبدل هي اللي من هي اللي بدل هذا الزليج، هذا هو اللي بدلت. بالنسبه للروبيني كنت حطيته، سولوني البنات بزاف عليه. الروبيني خديته ب70 درهم. فيه على هاد الشكل، فيه الرشاشه وفيه روبيني عادي الا بغيتي ديريه عادي. المهم كيتحرك، يعني ساهل صراحه والله الا كينفع. كيتحرك معاك كما بغيتي لان ما بدلتش الروبيني كامل، غير داك الفوقاني بوحدو هو اللي غيرته. آه، صافي المهم كيتبدل غير داك الفوقاني ديالو هو اللي كيتبدل. بالنسبه اللافابو تا هو كنت خديته بشي 200 درهم. من القريعه بون اوكازيون، ماشي جديد، بون اوكازيون، ولكن راه باقي يعني كما شفتوا باقي مزيان. انا درت ليه هاد الطريقه هذه باش ما يبقاش عندي الماء يعني في البوطاجي. يعني كنشوف الناس بزاف تيعانيو من اللافابو الا بقى طالع على الرخامه. المهم خديت منه فكره وصافي. بالنسبه للزليج بدلت هاد الصف هذا ديال الزليج، هو اللي بدلت وطلعته حتى للفوق. هنا كان عندي واحد الا عقلتو غادي نشوف لقيت التصويره في الفيديو، شي فيديو هكا قديم غادي نصورها لكم. كان عندي واحد الصف مغاير على الزليج. كنت شحال هادي يعني في الصلاح الاول كنت ملي حيدت البالكو. يعني دابا هاد البلاصه هادي راه البالكو كان عندي هنايا. صافي هنا البلاصه اللي حاطه فيها العجانه هي اللي كنت حيدت. ديك البلاصه هي اللي كنت حيدت، كانت فيها البوطه هي اللي حيدتها. هنا الريدو تا هو بدلته، خديت الريدو على هاد الشكل هذا. بالنسبه للريدو كان ملي كنشعل الضو في الكوزينه ضروري خصني الريدو. ملي كنشعل الضو كنطلق هكا كنحيد ليه داك ممكن نحيد ليه دوك الحزيمات اللي دايره ليه. صافي وكنطلقوا على هاد الشكل هذا. الريدو تقريبا حتى هو تقام عليا تقريبا شي 130 درهم ما بين اولا 135 درهم ما بين الخياطه والثوب وكل شيء. يعني خديت غير على حساب هاد العبار عندي في هاد الجهه وعندي في الجهه الاخرى، يعني المهم على حساب العبار اللي عندي. صافي البوطاجي دورته هنايا راه غير الخامه هذيك ماشي، يعني ماشي هذا ماشي ضاله تما فين درت لي ماشين تما غير بوطاجي. بالنسبه للبوطه او البوطه كاستري ما حفرتش ليها، خليتها ما بغيتش نضيع صراحه ديك الخامه نحفرها. وعرفت ان ماشي يعني تما ما كاين لا بوطاجي لا حتى شي حاجه، يعني غير الخامه. ما بغيتش ندير على لي ماشين نيشان. صافي درت لها غير هذيك كما بنفس الطريقه باش كانت عندي، حطيتها بهذيك الطريقه ويعني باش ما ضيعتش نيت الرخامه. ما بغيتش باش وقت ما بغيت نحيدها من تما راه نقدر نحيدها يعني. في اي بلا في اي وقت بغيت نحيدها ما غاديش يبقى لها العيب نهائيا ديالها. صافي هنا لا ماشين كانت عندي تما لتحت ماكينه ديال الصابون، حيدتها هنايا قربت الماكينه ديال الماعن قلت احسن لي هذا اللافابو. وصافي بقات عندي هذيك الدخله اللي تما بقات دايره فيها. درت فيها كالبلاطوات، درت فيها البوطه ديال الثياب. بالنسبه لهاد المنظمات خديتهم ب 360 يعني 18 درهم. هكا غادي ندير فيهم لافيسيل الصابون ديال الماكينه ديال الماعن، وواحد غادي ندير فيه التيت كما شفتوا تما عندي البوطه ديال الطياب. وهنا درت الشبكه، درت المهم داكشي اللي البلاطوات الحاجه اللي غادي نبغيها.
بالنسبه كما قلت لكم لافيسيل او الماكينه الماعن درتها هنايا قريبه ليا للافابو، يعني جاتني دابا الحمد لله مزيانه قريبه للافابو. كانت عندي تما بعيده، كانت صراحه كانت معذباني الكوزينه، مي دابا الحمد لله صراحه يعني ما درتش ليها، ما بدلت لا زليج لا والو، يعني غير داك البوطاجي اللي انا زدت فيه هو اللي صراحه جا مزيان. هنا كان قال لي المعلم غادي ندير لك واحد الحيط ما بين لي ماشين باش الحيط الرخامه كبيره تقدر تهرس لك ولا شي حاجه. ديك الرخامه اللي قلت لكم حيدتها ولينا درناها هي في بلاصه داك الحيط، ما بقاش بنا الحيط لان ديك ليسباس ما غاديش يقد ليسباس ما بين الماكن، غادي يجيو مزيرين شويه. صافي ديك الرخامه اصلا بقات جات على هذا العبار هذا كامل، جات تحت منهم كامل. هنا كما قلت لكم ها هي البوطه راه كتحرك، ما يعني ما كاستريتهاش. صافي قلت لكم ديك الرخامه جات تما لتحت، يعني في بلاصه الحيط هي اللي هزه، هي اللي هزت ليا تما ديك الرخامه. صافي هنايا دايره هاد الفيطه هكا ديال الكوزينه ديال اليدين هادي باش تاع السخونيه هكا كنحط عليهم الا كانت شي حاجه سخونه. بالنسبه لهاد لي زيطاجير كلشي كيسولني عليهم صراحه. هذه الفكره هذه كانت ديالي، وصراحه الزوج ديالي اللي صاوبهم قلت لي اشنو يدير وصايبهم. المهم الثمن ديالهم تقاموا علينا تقريبا بواحد 500 درهم باش تقاموا علينا. مشيت انا الايكيا بغيت ناخذهم لقيتهم ب1000 درهم الوحده، ب1000 درهم الوحده، وهما تقاموا علينا ب500 درهم تقريبا بحال هكاك 500 درهم، حيت العود وداك الشيء ديالهم والصباغه 500 درهم الوحده تقريبا باش تقاموا. صافي جات درت الطاجره الاولى على 4 والطاجره الثانيه يعني مقسومه على 2، وهاد البلايصه هادي خليتها بحال هكا باش ننظم فيها هكا، الا كانت شي حاجه كبيره شي قراعي ولا شي حاجه. المهم هادو غير هكا كيتحطوا فيهم، مبغيتش ندير فيهم لماعه على حتى شي حاجه، بغيت نحط فيهم هكا غير شي حاجه خفيفه ما يصلحش ليهم زعما ما يصلحوش يجيو مشارجين بزاف. صراحه عطاو واحد المنظر، عطاو واحد الديكور زوين في الكوزينه. المهم غيرنا شويه وصافي. بالنسبه كما قلت لكم هذا راه ماشي بابي اولا كما كلشي سولني عليه، هذاك راه زليج دورته على هذه البلاصه كامله، يعني من حدا الثلاجه من هنا جاي داير حتى للجهه الاخرى. بالنسبه للزليج الاخر انا ما بدلتوش نهائيا، خليته غير هو الثلاجه جات تما. صافي الرخامه زدتها خرجتها حتى لديك البلاصه. صافي هنايا خليت هذاك الطابيات اللي كانوا عندي هما اللي خليتهم جاو مزيانين في العبار، جاني هو هذاك في العبار. جات وحده غادا نيشان حتى لي ماشين، والاخرى جات حدا لا ماشين الاخرى، يعني جات مغطيه فيما وقفت كتكون هكا. واعزكم الله هاد البوبيل اللي كنت خديته صراحه هو عملي، يعني كتكوني هكا هزه شي حاجه في يدك كتحلي غير برجليك، ما كتبقايش عاد تقلبي تحيدي الغلاقه وكلشي كيترول لك. المهم راه راكم عارفين داكشي اللي تيوقع. هنايا الطبيله ديال ايكيا خليت غير ديك الطبيله، من بعد كنفكر ندير شي طبيله تما ديال الحيط، ولكن ماشي دابا كنفكر ليها باش ما تجينيش مشارجيه في الكوزينه. المهم اللي عنده ينصحني بها، الا كانت زعما مزيانه ينصحني بها. صافي بالنسبه للبلاكار ملي هبطته الحمد لله وليت ضروري كنت خصني ندير كرسي عاد نطلع اي حاجه بغيت نجبدها خاصني ضروري ندير كرسي. صافي بالنسبه للبلاكار هنايا الطاجره الاولى نظمت فيها داكشي ديال صافي داكشي اللي كنحتاج يوميا، السكر اتاي الزيتون العسل داكشي اللي كنحتاج فيه. هكا دايره فيه داك المهيريز، دايره داك السلوفان. الفوق درت الماعن اللي كنحتاج حتى هما هكا ليمول ديال الكيكه داكشي اللي كاين تما. بالنسبه هنا الوسط دايره الكيسان. الطاجره الثانيه بقات عندي خاويه، يعني راه صراحه حيت بزاف ديال الحوايج اللي ما كنستعملوهمش. نقصت منهم بزاف لاننا كنبقاو غير نجمعو نشريو ونحطو نشريو ونحطو. حاولت هاد المره انني نقص يعني ما امكن، نحيد باش نخفف عليا نخفف عليا شويه داك الربل. صافي هنا خليت غير البرارد تما، درت هذوك لي مول ديال الفران. صافي هنايا الطبيصلات اللي كنخدم بهم. بالنسبه للماعن ديال الضياف ما عنديش انا في الكوزينه نهائيا، دابا نوريكم فين دايرهم في البلاكار في بيت الكلاس، شي نهار ان شاء الله نشاركهم معاكم. صافي هنا تحت البوطاجي حتى هو نظمته بهذوك الشبيكات. كما شفتوهم هكا صراحه دوك الشبيكات تما عمليين.
هنايا درت الكاسرونات، درت الكوكوطات، درت البانيوات، الحاجه اللي كنستعمل يوميا بالنسبه لهاد المنظمات. درت فيهم السوبيرات، واحد درت فيه السوبيرات هكا، دوك السوبيرات الصغار والغليق ديالهم. بالنسبه للرف الثاني اولا هاد سميتو هاد المنظم الثاني درت فيه الطبيصلات، هما كيصلحوا. كانت بصراحه كديرهم في الثلاجه، كنت حاطه فيهم هكا الماعن في الثلاجه، الماعن تاعنا عفوا، الخضره في الثلاجه. حيدتهم وبغيت نجربهم هكا الماعن، صراحه زوينين. ما كيبقاش عندك الربل كيدور، يعني كيجمعوا لك القش، كيجمعوا لك الحاجه اللي هذا هنا دايره داك الشي ديال العصير. تما اللور خليت الطواجن وخليت هذيك ديال الفران، هذوك ديال الطين، هذوك الصغيورين اللي كندير فيهم كوزاميه اللي كنت شاركت معاكم. صافي خليتهم تما. وهنايا السوبيرات، صافي هنايا ديك القطاعات الحكاكه ديال المطيشه، الحاجه اللي كنستعمل يوميا خليتها هنايا. صافي. والجهه الاخرى راه فيها، الجهه الاخرى راه فيها سميتو مواد التنظيف. بالنسبه للمجوره، المجر الاول دايره فيه هاد، دايره فيها كالمعلقات، الحاجه اللي كنستعمل يوميا. يعني هنا كنقول لكم يعني الحاجه اللي قريبه ليا اللي كنستعمل يعني يوميا. بالنسبه لداكشي ديال الضياف كله محيداه من الكوزينه، ما عنديش في الكوزينه. هنا درت دايره فيه سريبتات اللي كنحتاج تما في المطبخ، اللي كنحتاج هكا كنخدم بهم. صافي هنايا هذه ديال هكا تاهي باقا عندي جديده ديال لافابو. صافي هنايا السريبتات كلهم اللي كاينين هنايا، يعني غير ديال الكوزينه باش كنخدم بهم. صافي المجر الثالث دايره فيه العطريه، القراعي هكا ديال العطريه، دايره الثومه، دايره داكشي ديال المهم داكشي ديال الزعتر، داكشي ديال الملحه. هنا عندي الملحه، عندي ديك الزريعه، عندي هاد لاصوب. المهم هنا كنحط فيه الحاجه ديال الخاصه بالعطريه، شويه ديال القرنفل هنايا. المهم كل حاجه منظماها بوحدها، باش لاي حاجه بغيتها كنمشي ليها هكا نيشان، يعني كل مجره انا عارفه ديالاش. بالنسبه للمجر الثالث هنايا دايره فيه المواد ديال الحلوى، الحاجه اللي كنحتاج في داكشي ديال الحلويات. بالنسبه للطراب، بالنسبه للمول، المولات ديال السيليكون، بالنسبه للقطاعات، هذاك الشيء ديال لي طاغط ديال الفران اللي كيدخل الفران. صافي هذا هو المجر الاخر اللي هكا، المجر الثالث اللي دايره فيه داكشي ديال الحلويات كما قلت لكم. صافي صراحه ملي نظمت المطبخ، بزاف الحوايج نقصتهم، تنظم عندي، كانت عندي الروينه، كانت عندي ديك البلاصه عاليه. بالنسبه للثمن، المهم انا غنخلي لكم النمره ديال المعلم اللي خدم ليا في الدار، خدم لي زليج وركب لي الرخامه، وغنخلي لكم النمره ديال المرخام. صراحه هاد الناس الله يعمر لهم الدار، يعني راه يعني كيتعاملوا مزيان، خدمتهم زوينه ونقيه. بالنسبه لي زيطاجير حتى هما اللي بغاهم مرحبا والف مرحبا. المهم ماشي مشكل، اللي بغاهم غير يخليها لي هكا في كومونتير، وديك الساعه غادي نهضروا. وكنقول لكم كنتمنى انه يعجبكم لا فيديو ديال اليوم. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم، وكنتمنى يعني تدعموني وتشجعوني. وشكرا، الى فيديو قادم ان شاء الله.